مساء الخير. مساء الخير. اهلا بيكم في اجتماع يوم الجمعه النهضه. احنا تقريبا ده الاجتماع الثالث او الرابع، انا اسف، الاجتماع الرابع في نهضه لماذا المسيح. والنهارده احنا مبسوطين قوي كاجتماع شباب ان احنا نكون معاكم. في حد هنا بيحضر اجتماع الشباب كل جمعه؟ او ممكن سقف. في ناس افتكرت النهضه. مبسوطين قوي ان انتم تكونوا موجودين معانا النهارده وان احنا نكون معاكم. نفسي نقف مع بعض نبتدي وقت التسبيح واحنا بنبتدي الاجتماع. تعالوا كده نفكر في ربنا بطريقه مركزه. يا رب انا جاي اتقابل معاك، جاي عايز اشوفك، مش جاي يا رب قول له اللي جواك، قولي له اللي جواكي. يا رب انا جاي اسبحك لانك مستحق. يا رب احنا بنرفع عينين عليك انت وحدك. نباركك يا ملك المجد، ربنا وولينا الأبد. وقد ارتفعت رأسا على الجميع، لك يا رب القوة والسلطان. يسوع نرفع اسمك عاليا، يسوع نرفع اسمك فوق كل اسم. فالبهاء والجلال لك وحدك يا يسوع. نبارك اسمك، نباركك يا ملك المجد، نباركك يا ملك المجد، ربنا وولينا إلى الأبد. وقد ارتفعت رأسا على الجميع، لك يا رب القوة والسلطان. يسوع نرفع اسمك عاليا، يسوع نرفع اسمك فوق كل اسم. فالبهاء والجلال لك وحدك يا يسوع. نبارك اسمك. هاتوا له التاج الذي جل عن المثل، وتوجوا وحده ربا على الكل، وتوجوا يسوع وحده ربا على الكل. بقوة الاسم يسوع أشدو وأشدو،
صرخات القلب الضعيف، وحده الرب يسوع. علي صوتك معايا. ويتلف النير، وحده الرب يسوع. من بجراح شفائي أكيد، وحده الرب يسوع. من يعطي الروح ليبقى معين، وحده الرب يسوع. عرفوا بين الأمم به، راحة كل النفوس به. هو رائع، هو بارع، يلبس البر، ممتلئ نعمة. تعالى واسجدا له، واترك روحه يملأ قلبك. يا صرائع، يا صبارع، تعالى واسجدا له، واترك روحه يملأ قلبك. وصلنا وصلنا في الأعالي. وصلنا في الأعالي. نجد نرفع اسمك ونعلي مجدك، ونفتخر بشخصك. وصلنا في الأعالي. مجدا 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 لرب الأرباب. مجدا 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 لرب الأرباب. نجد نرفع اسمك ونعلي مجدك، ونفتخر بشخصك. مجدا لرب الأرباب. نجد نرفع اسمك ونعلي مجدك، ونفتخر بشخصك. مجدا لرب الأرباب. فوق كل قوة ورياسة، فوق كل اسم وسيادة. أنت قائم يا رب، أنت قائم جالس في السماوات. تخضع لك كل الأشياء، فوق كل قوة ورياسة، فوق كل اسم يا رب. أنت قائم كل اسم وسيادة. أنت قائم جالس في السماوات. تخضع لك كل الأشياء. مستحيل أن تأخذ المجد، القدرة والكرامة. قد ذبحت واشتريتنا
أنت متوج يا رب في وسطينا. أنت متوج يا رب، أنت متوج. نديك يا رب الإكرام والبركة والعز والسلطان يا رب وحدك. أنت الملك المتواضع يا رب. أنت مين زيك يا رب في حبك؟ مين زيك يا رب؟ كل البركة والكرامة ليسوع المسيح الحمل المذبوح. كل البركة والكرامة ليسوع المسيح الحمل المذبوح الذي أحبنا وقد غسلنا وجعلنا ملوكا وكهنة لله. له المجد والسلطان إلى أبد الآبدين. آمين آمين آمين. مجدا وعزا مجدا وعزا مجدا وعزا وكرامة للحمل المذبوح. مجدا وعزا مجدا وعزا وكرامة للحمل المذبوح الذي أحبنا وقد غسلنا وجعلنا ملوكا وكهنة لله. له المجد والسلطان إلى أبد الآبدين. آمين آمين آمين. الذي أحبنا وقد غسلنا وجعلنا ملوكا وكهنة لله. له المجد والسلطان إلى أبد الآبدين. آمين آمين آمين. نفسي أشارك معاكم حاجة موجودة في رسالة بولس الرسول إلى أهل غلاطيا إصحاح 6 وعدد 14. بس قبل ما نفتح الآية دي، كل حد فينا عندنا حاجة بنفتخر بيها، والحاجة دي ممكن تبقى في عقلنا. يعني مش ان انا بصحى الصبح وبقول ان انا بفتخر بيه، بس انا عارف من جوايا ايه اللي انا فخور بيه، او ايه البنت تقول ايه انا فخورة بيها. فخور بفلوس عندي في البنك، او انه عندي عيلة بيوفروا لي كل حاجة، او علاقات، او فخور بالعربية اللي عندي مثلا، او فخور بالموتوسيكل اللي عندي. في حاجات كتيرة احنا بنبقى بنحط قيمتنا فيها، والحاجة دي بتديني احساس ان انا مطمن لبكرة والبعد وللسنة اللي جاية بسبب الحاجة اللي عندي دي، واخد كده احساس بالانبساط انه الحاجة دي هي اللي انا مسنود عليها من غير ما ببقى اقولها. وبولس كان حد عنده برضو حاجات هو مفتخر بيها. هو كان تقريبا في الوقت بتاعه يعتبر فيلسوف، كان عنده دكتوراه مثلا لو هنوازي باللي هو عمله النهارده. علميا هو متقدم جدا مع الامم، مش مع يعني مع الامم واليهود، هو دماغه عاليه قوي يعني، وعنده امتيازات كتيره قوي في المجتمع تخليه هو يبقى من الصفوه، يبقى من الناس اللي فوق، ويبقى مطمن على مستقبله. هو يمكن ما كانش متجوز او ما كانش عنده عيله، بس هو مطمن على مستقبله الاجتماعي وصيته الاجتماعي بسبب اللي هو فيه. بعد كده ممكن نطلع على الآية بعد إذنك. بعد كده بولس جه قال: وأما من جهتي فحاشا لي أن أفتخر إلا بصليب ربنا يسوع المسيح الذي به قد صلب العالم لي وأنا للعالم. لما ببص على الآية دي بحس
انت مزودها شويه يا بولس. طب عادي ممكن اي حد فينا يبقى بيفتخر بحاجات، الحاجات دي حاجات من ربنا وبركه من ربنا ليا. بس هو اكنه شاف حاجه في الصليب مخليه يقول الجمله دي. ويمكن عشان احنا بنتكلم عن المسيح مات علشاننا، والجمله دي ممكن تبقى سمعناها كتير ففقدت معناها. بس هو شاف حاجه في الصليب ما بينه وما بين يسوع، بس لكن هو لوحده وفي الاوضه لوحده وما بينه وبين الصليب المسيح، ونسي الدنيا كلها باللي فيها لانه شاف محبه لبولس شخصيا وقبول غير عادي وصل له من الصليب. فالحاجه الوحيده اللي ينفع افتخر بيها في حياتي من لغايه دلوقتي، لغايه من اول ما اكتشف الموضوع لغايه لما هيموت، هو صليب يسوع. ما عنديش اي حاجه تانية افتخر بيها غير صليب المسيح. الصليب ممكن انا وانت نبص عليه او انا وانت نبص عليه ونشوف نفسنا فيه، نشوف حاجات وحشه عن نفسنا. بس هو لما شاف يسوع على الصليب وكانه اتغرق في محبه ربنا اللي لكل حد فينا بطريقه شخصيه، بس مش حاجه جماعيه، لكن كل حد بالاسم هنا موجود في الكنيسه. صليب المسيح ما بينك وما بينه، ما بين يسوع وما بينك وما بين يسوع وما بينك، هو بيقول لك وبيعلن عن حب غير عادي من الصليب ليك. نفسي في الترنيمتين اللي جايين ادعوك ان انت تشارك معانا لو انت عايز تشكر ربنا على الصليب، ولو انت حاسس الموضوع مش في دماغي اصلا او عادي الصليب وكده، قول يا رب انا الحقيقه مش حاسس بيه قوي الكلام ده، وحاسس ده ليفل عالي قوي. بس هو الليفل العالي ده هو ان هو شاف محبه المسيح، مش ان هو درس الصليب او عمل حاجه زياده عن كده. فتعالوا واحنا بنرنم الترنيمتين اللي جايين دول، نفسي نبقى بقول يا رب احنا بنبص على حبك، وعايزين يا رب نقول زي بولس يا رب انه حاشا لينا ان نفتخر الا بصليب يسوع المسيح. ممكن الترنيمه تبقى جديده او كده، ادعوك ان انت تشارك معانا ونقولها مع بعض. نسجد ونعبد عند أقدام المسيح، رحمة وحب كافي عند أقدام المسيح. نسجد ونعبد، نسجد ونعبد عند أقدام المسيح. افتح عينينا يا روح الله. رحمة وحب كافي عند أقدام المسيح. نصرخ أنت قدوس، نصرخ أنت
والسماء تعلن لك كل المجد للأبد أنت تملك. من يشابهك من يشابهك من يعادلك للأبد أنت قائم. لك كل المجد لك كل المجد وكل السلطان. اسمك فوق كل اسمك فوق كل اسم يسوع. اسمك فوق كل اسمك فوق كل اسم يسوع مالكي. اسمك فوق كل اسم قادر على كل شيء. اسمه يسوع. اسمك فوق كل اسم. اسمك فوق كل اسم. اسمه يسوع مالكي. اسمك فوق كل قادر على كل شيء. اسمه يسوع. يا رب مفيش احلى يا رب من ان احنا نقول مع بولس يا رب انه حاشا لينا يا رب ان احنا نفتخر الا بصليب ربنا يسوع المسيح. حبك يا رب، محبتك الفائقة المعرفة يا رب. اسالك انك تكلمنا النهارده يا رب. عايزين نفهمك يا رب، عايزين نسمعك. ليك المجد يا رب وحدك. امين. اتفضلوا استريحوا. نسمع دلوقتي ترنيمة توتو هتقودنا فيها. ترنيمة اسمها بنعمتك خلصتني. نفسي ان انتوا تتجاوبوا معانا واحنا بنسمعها ومع بعض. بنعمتك خلصتني بحبك عليم. كنت أعمى وتائه والآن أبصر. وعدتني برحمة وخير يتبعني. ترسي أنت وقسمتي اختارك قلبي. فكبت قلبي
ازيكم؟ ايه نايمين ولا ايه؟ خلونا كده نرحب بعض، سلم على اللي جنبك ورحب بيه وقول له النهارده عندنا يوم متميز جدا ويوم جميل جدا. نفسي كمان نرحب بكل المشاهدين اللي بيتفرجوا معانا على شاشات التلفزيون والإنترنت. خلينا نديهم يد وهم معانا في الاجتماع النهارده وهيسمعوا كلمة ربنا. عايز أقدم المتكلم وأرحب بيه. معانا النهارده مايكل رامزدان. معنا مايكل رامزدان وهو متكلم معروف جدا، هو المدير الدولي لخدمة رافي زكرايز، ومعاه لوسي بنته، ومعاه جيم مدير أعماله. احنا عايزين نرحب بيهم والنهارده وهم لا عايزين سقف عالي عشان يعرفوا المصريين بيعرفوا يسقفوا. كمان عايزين نرحب بأندرو اللي هيترجم لمايكل. خلونا نديله يد. أهلا وسهلا بيكم. مايكل بليز كم forward. Good evening. مساء الخير. Thank you for your very warm welcome. شكرا على الترحيب الحار بتاعكم. It reminds me of a story of the British Prime Minister Winston Churchill. بيفكرني برئيس الوزراء وينستون تشرشل الإنجليزي. He went to speak somewhere, and as he came to speak, 10,000 people stood up and started clapping. راح يتكلم في مكان وأول ما وصل 10,000 شخص قاموا على رجليهم وابتدوا يسقفوا. And when he was leaving, a friend came to him. ولما كان طالع بره في حد جاله. They said, "You must be so encouraged that so many people came and clapped so loudly before you speak. 10,000 people." وقالوا له أنت أكيد متشجع وفرحان إن 10,000 واحد وقفوا سقفوا لك وأنت بتتكلم. He said, "No." قال لهم لا. Because 100,000 people would come to see me hanging. لأنه في 100,000 واحد ممكن يجوا يتفرجوا عليا وأنا مشنوق وبتعدم. And so it is always good though to be with very, very close friends. فأحسن إن الواحد يبقى مع أصدقاء قريبين منه. The question we have tonight is an important one. عندنا سؤال مهم النهارده. It's a question that people ask all the time. هو سؤال الناس بتسأله طول الوقت. Because the question in any society is not, is there power to be used? لأن السؤال مش هل في المجتمع قوة عشان نستخدمها. The question is, who yields the power? لكن السؤال هو مين اللي بيخضع للقوة دي. And of course, when we come then to think about God, the question is, what kind of power does God use? والسؤال لما بيبقى عن ربنا بيبقى السؤال هو ايه هو نوع القوة اللي بيستخدمها ربنا. And even more importantly, who is he? والأهم هو مين هو ربنا نفسه. Now there are lots of things we do when we talk about God. في حاجات كتير بنفكر فيها لما نيجي نتكلم عن ربنا. Sometimes we talk about his attributes. فساعات بنتكلم عن صفاته. He is loving, he is merciful, and so on. إنه محب، إنه رحيم وهكذا. Sometimes we talk about his titles. ساعات بنتكلم عن أسمائه وصفاته. But the Bible talks about God in another way as well. لكن الكتاب بيتكلم عن ربنا بطريقة مختلفة كمان. It is the descriptions which God himself uses to talk about himself. هي الأوصاف اللي ربنا نفسه بيستخدمها عن نفسه لما بيجي يتكلم. And so we're going to look at a series of passages together. فهنبص على كذا مقطع مع بعض النهارده. All the time bearing in mind these questions. وخلي في دماغكم الأسئلة دي واحنا بنقرا. God, what kind of person are you? يا رب أنهي نوع من الأشخاص أنت؟ How do you describe yourself? إزاي بتوصف نفسك يا رب؟ And ultimately, what does it mean to know you? وأهم حاجة يعني إيه إن أنا أعرفك وأكون في علاقة معاك. So we're going to start in Psalm 23. فهنبتدي بمزمور 23. Probably everyone in this room and watching has heard it before. المفروض إن كل واحد يكون سمعه هنا قبل كده. It is a very famous shepherding psalm. هو مزمور عن راعي مشهور. Written by King David. اللي كتبه هو الملك داوود. It starts off with the line, "The Lord, God is my shepherd." بيبتدي الرب راعية. So God reveals himself as a shepherd of people. فربنا بيعلن عن نفسه إن هو راعي للناس. And that means then we become sheep. وده معناه إن إحنا خرفان. And the shepherd is interested in looking after the sheep. والراعي مهتم إنه يرعى الخراف. And we read what kind of shepherd he is. وبنقرا انهي نوع من الراعي هو الشخص He ده. makes me lie down in green pastures. في مراع خضر يربطني. Which of course means that there is a place to eat. وده معناه ان في مكان اكل فيه. Ever since I've arrived in Egypt, I haven't stopped being fed food.
انا من ساعه ما وصلت مصر ما بعملش حاجه غير ان انا باكل طول الوقت. The only reason I'm leaving the country in 2 days is I can't eat anymore. السبب الوحيد ان هسيب مصر فيه خلال يومين اني مش قادر اكل اكتر من كده خالص. I was here a few months ago. كنت هنا من كام شهر. If I come back again in 2 months' time, I'll have to buy trousers with elastic built in. لو جيت تاني بعد شهرين لازم بقى اجيب بنطلون واسع عشان يستحمل اللي بيحصل. Hospitality is so important. يعني كرمكم زايد جدا. And all of you know if you go to visit a relative, it's not the question, do you want to eat? You have to eat. وانتوا عارفين انه لو رحت تزور شخص قريبك مش السؤال انت عايز تاكل ولا لا، لازم هتاكل غصب عنك. So he brings us to green pastures so that we may be fed. هو بيجيبنا لمراعي خضراء. And he leads us beside quiet water. وكمان بيجيبنا الى مياه الراحه، المياه الساكنه. Why is this important? ليه حاجه مهمه المياه الهاديه دي؟ It's because if you're a sheep, you're covered in wool. لان لو انت خروف هتبقى محاط بالصوف. And when the wool coat gets heavy with water, the sheep will then fall. فلو الصوف ده اتبل هيتقل والخروف هيقع في الميه. So if the sheep puts its head to drink and the water is wetting it, فلو الخروف حط وشه عشان يشرب والميه بلته، it gets sucked into the water. هيتسحب في الميه. And they can't swim. ومش هيقدر يعوم. So they become big and round. فهيبقوا كبار كده ومدورين. Their feet stick into the air. ورجليهم هتبقى لفوق. And that's no more sheep. وخلاص كده الخروف ده راح. Okay? Definitely خلاص, and you can't even eat it. بالتأكيد خلاص مش هينفع تاكله حتى، مات راح. So you bring the sheep to quiet water. فبتجيب الخروف للمياه الهادئة. Where it's safe to drink. ودي حاجة تبقى آمنة إنه يشرب منها. It says he guides me in the right path for his name's sake. يرد نفسي يهديني إلى سبل البر من أجل اسمه. In other words, the shepherd leads me in the right direction because has a name that he wishes to look after. وده معناه إن الراعي بيقودني في أماكن معينة لأن هو عنده اسم بيحافظ عليه. He is a good shepherd because he wants to protect his reputation. هو راعي كويس لأنه بيحافظ على سمعته. And then it says, even though I walk in the valley or in the darkest valley in the shadow of death, بعدين بيقول أيضا إذا سرت في وادي ظل الموت. I will not fear any evil. لا أخاف شرا. Because you are with me. لأنك أنت معي. And then it says, your rod and your staff, they comfort me. وبعدين بيقول عصاك وعكازك هما يعزيانني. Now the staff is a big piece of wood with a hook on it. العصا دي خشبة كبيرة وليها جزء مايل في آخرها. ده العكاز آسف، ده العكاز. And if the sheep falls into the water, you take it, you pull it out, it rescues. فلو خروف وقع في المية بتقدر تنقذه بالعكاز، انك تجيب الحتة الملفوفة حوالين رقبته وتشده. The rod is a piece of heavy wood. لكن العصا بقى هي غليظة جدا من الخشب. Sometimes they would bang pieces of metal into it. ساعات ممكن يحطوا فيها أجزاء من المعدن كمان. One heavy blow could kill a person. لو خدت خبطة قوية منها ممكن تموت. I would like you to imagine something. عايزكم تتخيلوا معايا حاجة. You're walking in Cairo. انتوا ماشيين في القاهرة. It's 2 a.m. والساعة 2 بالليل. It's strangely quiet. والدنيا هادية جدا بطريقة You مفاجئة. see a man walking towards you. وشايف راجل جاي ناحيتك. In one hand he has a big piece of wood with a hook on the end. وفي ناحية معاه العكاز ده الكبير. In the other hand he has a heavy piece of wood. وفي الناحية التانية معاه العصاية أو الشومة It الغليظة has دي. pieces of metal sticking out of وفيها it. حتت معدن طالعة منها. What do you think? هتفكر في إيه؟ Do you think this is very comforting? هتفكر إن دي حاجة مريحة ومطمئنة؟ I fear no evil. أنا مش خايف من حاجة؟ How do you feel in the presence of such things? هتحس بإيه في محضر شخص زي ده؟ The answer is whatever you have, here, take. اللي هتقوله أي حاجة معاك هتديها له تقول له اتفضل خدها أنا مش عايزها. But imagine as the person comes closer, لكن تخيل لو الشخص ده عمال يقرب منك. you realize it's a friend أدركت إنه صديق. and you know them. وأنت عارفه كويس. Well, now it changes the way you feel completely. ده هيغير الطريقة اللي أنت حسيت بيها قبل كده. Because if you're in a place that isn't safe, you now have someone to protect you. لأنك لو في مكان مش آمن في دلوقتي شخص ممكن يحميك. And this is why the psalmist says, I fear no evil. وعشان كده الشاعر في المزمور ده بيقول أنا مش خايف من أي شر. Because I know who is with me. لأن أنا عارف مين اللي معايا. And he has come with this to protect me. وهو جاب معاه الحاجات دي عشان يحميني. So they comfort me. فده بيطمني ويعزيني. And then very famously, the imagery changes in Psalm 23 to talk about a meal. وبعدين فجأة اللغة السورية بتتغير عشان تتكلم عن وجبة. And he is given great honor. وبيبقى فيها نوع من الإكرام الجامد. In front of his enemies, God himself serves him a meal. بيقول ترتب قدامي مائدة تجاه مضايقية. Imagine all the people who don't like you.
تخيل كل الناس اللي ما بتحبكش، all the people who think you're very small. كل الناس اللي شايفين انك صغير جدا، They think you're insignificant. انك مالكش قيمه. And one day they're walking down the street. وفي مره هم ماشيين في الشارع They look in the window. وبصوا من الشباك، You're sat there in the best restaurant in Cairo. ولو قاعد في احسن مطعم في القاهره، The most famous person in Cairo is standing by your table. واشهر شخص في القاهره واقف جنب الترابيزه بتاعتك، They are serving you food. وبنفسه هو بيخدمك وبيحط لك الاكل. How do you feel? هتحس بايه؟ Give them a little wave. هتباي باي لهم كده من بعيد، And they're standing thinking, how is this possible? وهم قاعدين بيفكروا ازاي ده بيحصل. It's an incredible image. صوره مثيره للاهتمام جدا. God is a good shepherd. الله هو راعي صالح، And he cares for his people. وبيهتم بالاشخاص اللي هو بيحبهم. Now this image of God as a good shepherd is used throughout the Bible. وصورة الراعي الصالح دي بتستخدم في أماكن تانية في الكتاب المقدس. In Jeremiah, in chapter 23, we have the same imagery again. في أرمية 23 عندك نفس الصورة مرة تانية. But there are some additional things that we read about. لكن في حاجات إضافية بتتحط عليها. Because now God appears as a good shepherd. لأنه برضو ربنا في المنطقة دي راعي صالح. But he introduces something new. لكن في حاجة جديدة بنشوفها. He also introduced bad shepherds. بنشوف الرعاة الفاسدين والسيئين. And this is what he says. وده اللي بيقوله. Woe to the shepherds who are destroying and scattering the sheep of my pasture. ويلا للرعاة الذين يهلكون ويبددون غنم رعيتي. And therefore this is what I say to my people, because you have scattered my flock and driven them away. لهذا قال الرب إله إسرائيل عن الرعاة الذين يرعون شعبي، أنتم بددتم غنمي وطردتموها ولم تتعهدوها. And he says he will hold them accountable. بيقول ها أنا سأعاقبكم على شر أعمالكم. This is amazing. دي حاجة مذهلة. He's talking to the rulers of the country, هو بيتكلم عن حكام البلد في الوقت ده، both political and spiritual. السياسيين والدينيين. And God is saying you are meant to be shepherds. وربنا بيقول لهم انتوا المفروض تبقوا رعاة. You're meant to care for the sheep. المفروض تحافظوا على الغنم بتاعي. But instead of keeping them safe, you've driven them away. لكن بدل ما تحافظوا عليهم انتوا بتطردوهم وبتبددوهم. And sadly, many people feel they have been driven away by their leaders. وفي ناس كتير بتحس ان هم تاهوا بسبب القادة بتوعهم. They feel they've been either misled by their political leaders, بيحسوا ان هم اتطردوا واتضحك عليهم. or misled by their religious leaders. سواء بالقادة السياسيين او القادة الدينيين. The very people who are meant to look after them and feed them have actually destroyed them. الناس اللي المفروض تحافظ عليهم هم اللي ضيعوهم وبوظوا حياتهم. And God says, I will hold these bad shepherds to account. وربنا بيقول انا هحاسب الناس الرعاة دول. But then he says something very interesting. لكن بعد كده بيقول حاجة مثيرة للاهتمام. It's in Jeremiah 23 verse 3. في عدد 3 في أرمية 23. He says, I myself will gather the remnant of my flock out of all of the countries where they have been driven, and I will bring them back to their pasture where they will be fruitful and increase in number. بيقول وأنا أجمع بقية غنمي من جميع الأراضي التي طردتها إليها وأردها إلى مرابضها فتثمر وتكثر. So God himself now promises that he will come. فربنا بنفسه بيوعد ان هو هيجي بنفسه. The bad shepherds have driven them away. الرعاة السيئين طردوا الغنم. But now the good shepherd comes. لكن الراعي الكويس بيجي. And God will find all the lost sheep. وربنا هيلاقي كل الغنم اللي تاهت. He will gather them together. هو هيجمعهم مع بعض. And he will bring them back. وهو اللي هيرجعهم لأماكنهم. Now interestingly, the verb to bring them back has two meanings. الفعل اللي معناه انه يرجع الخراف ليه معنيين. It means to bring them out of a lost way into a new way, to cause them to turn. معناها انه يجيبهم من مكان هم كانوا تايهين فيه ويوديهم للمكان الصح. And it also means to repent. ومعناها كمان التوبة. God literally will cause them to repent and come back. ربنا هيخليهم يتوبوا ويرجعوا. And it's the same verb which is also used in Psalm 23. وده نفس الفعل الموجود في مزمور 23. Where it says, I will cause them to walk in paths of righteousness. اللي هو ياخدني في سبل البر من أجل اسمه. The implication is they were going the wrong way. والمعنى ان هم كانوا ماشيين في سكك غلط. But the good shepherd will come to turn things around. لكن الراعي الصالح هيغير ويشقلب And الموازين. he will send them in the right way. وهيقودهم في الطريق الصح. It's very difficult to make an animal change direction. حاجة صعبة قوي انك تخلي حيوان يغير اتجاهه. 2 days ago I went with my daughter to the pyramids in Giza. من يومين رحت مع بنتي الأهرامات في الجيزة. They offered us a camel ride. وعرضوا علينا ان احنا نركب الجمل. My daughter's camel did not look happy. الجمل بتاع بنتي ما كانش شكله مبسوط. It was making a noise even before she sat on it. كان بيعمل أصوات زي كده من قبل ما هي تركب. And then he takes us to the pyramid. وبعدين ابتدى يمشي ناحية الهرم. He lets go of the rope. وساب الحبل. He takes my picture. وابتدى يصور الراجل اللي كان ماسك It الجمال. took a long time.
فالراجل بتاع الجمل كان بيصور مايكل وخد وقت طويل. I was in a lot of pain وانا كنت متوجع جدا because I can't hold my stomach in for a long time. لاني ما اقدرش اشفط بطني لوقت طويل. And then he thought maybe I'll take pictures of you together. فقال طب انا هاخد لكم صوره مع بعض بقى. And then he wanders off to take someone else's pictures. وبعدين جاب ناس تانية تصورنا. So my daughter's camel also wanders off. فابتدى الجمل بتاع بنتي يروح بعيد لوحده. So he starts to walk after the camel. فابتدى يمشي ورا الجمل. The camel starts to go a bit faster. فالجمل ابتدى يسرع. So he starts to go a bit faster. فهو ابتدى يسرع كمان الراجل وهو بيحاول يجيب And الجمل. then all of a sudden, the camel is a camel race. وبعدين الجمل فتح على الرابع بقى وابتدى يجري. My daughter is racing on the camel. وبنته عماله تتهز على الجمل. She almost broke her thumb. كان خلاص صباعها هيتكسر. It's going up a hill. وكانت طالعه على حته عاليه. And I'm thinking, there goes my daughter. وقال خلاص بنتي راحت. At least it saves on the dowry. Anyway. Animals are not always easy to turn around. فالحيوانات مش سهل ان انت تغير اتجاهها. In the end, I think 5 of them came to stop it running and turn it back. اعتقد ان الموضوع يحتاج 5 رجاله عشان يغيروا مسار الجمل ده. But it's not difficult for God. لكن دي مش حاجه صعبه على ربنا. He's the good shepherd. هو الراعي الصالح. And he cares about his name. وهو بيهتم باسمه كويس وسمعته. And he comes after the lost sheep to turn them. وهو بيدور على الخروف الضال عشان يغير مساره. Now, David talks in Psalm 23 about God the good shepherd. He uses just 4 verses. داوود في مزمور 23 بيتكلم عن الراعي الصالح وبيعمل كده في 4 أعداد. The prophet Jeremiah comes after David. He uses 8. إرميا بيتكلم في 8 أعداد عن الراعي The الصالح. prophet Ezekiel comes after Jeremiah. He speaks about the same thing in 31 verses. حزقيال بيتكلم في نفس الموضوع في حاجة و30 عدد. So he takes, each time they take the same idea and they make it bigger and bigger. فواضح ان كل واحد منهم بياخد نفس الفكرة ويكبرها ويكتشفها أكتر. Ezekiel starts in the same way Jeremiah did. حزقيال بيبتدي بنفس الطريقة اللي ابتدى بيها إرميا. There are bad shepherds. إن في رعاة فاسدين. The shepherds, instead of looking after the sheep, are eating the sheep. الرعاة بدل ما يخلي بالهم من الغنم بياكلوهم. As a matter of fact, they eat the food the sheep are meant to eat, and they eat the sheep themselves. مش بس كده بياكلوا الأكل بتاع الخرفان قبل ما ياكلوا الخرفان نفسها. So the bad shepherds are stealing everything. فالرعاة دول بيسرقوا كل حاجة. And the sheep run away. والخرفان بتهرب. And they become lost. وبيتوهوا. But we read a new element here. لكن بنقرا عن عنصر جديد في الحتة دي. Again, something new. في حاجة جديدة مرة تانية. Now there are also bad sheep. دلوقتي كمان في خراف سيئة. The sheep are being treated badly, but the sheep treat themselves badly. الخراف اتعاملت بطريقة وحشة لكن كمان الخراف بتتصرف بطريقة مش كويس. It says they trample all of the food under their feet to ruin it for everyone behind them. بيقول ان هم بيدوسوا على الاكل فبيبوظوه على بقية الخرفان التانية. And then they take their dirty feet, وبياخدوا رجليهم المتوسخة. covered in the... How can I say this? ازاي اقول ده؟ متغطية بايه؟ Okay, you have a sheep. عندكم خروف. Grass comes in one end. العشب بيجي من ناحية او الحشيش. And something comes out the other end. وفي حاجة بتطلع من الناحية التانية ومش عايز افسر. So it says the thing that comes out the other end, بيقول الحاجة اللي بتطلع من الناحية التانية. they put it on their feet. بيحطوها على رجليهم. And they put it in the water. وبيحطوها في المية. So the sheep then have to drink that water. فالخرفان مش بتقدر تشرب من المية دي. This is not good. دي مش حاجة كويسة. So now we even read the sheep are no good. فهنا بنقابل حتى الخرفان مش كويس. These are not good sheep. دي مش خرفان. These are bad sheep. يعني سيئة جدا. But God is a good shepherd. لكن الله راعي صالح. And God says, I will come for them. وبيقول أنا هاجي عشان الخرفان دي. Here's what he says. ده اللي هو بيقوله. In verse 11. في عدد 11 في حزقيال I myself will search for my sheep and look after them. لأنه هكذا قال السيد الرب ها أنا ذا أسأل عن غنمي وأفتقدها. As a shepherd looks after his scattered flock when he is with them, I will look after my sheep. كما يفتقد الراعي قطيع يوم يكون في وسطه غنمي المشتتة هكذا أفتقد غنمي I وأخلصها. will rescue them. هخلصها. And then in verse 14, I will tend them in good pasture, and on the mountains of the height will be their grazing land. They will lie down in good grazing land, and there they will feed on rich pasture on the mountains. عدد 14 أرعاها في مرعى جيد تكون مراحيها على جبال إسرائيل الغالية هناك تربد وفي مرعى دسم يرعون. So Psalm 23 just says he makes me lie down in green pastures. ففي مزمور 23 بيقول في مراع خضر يربدني. Jeremiah says, okay, he will give us lots of food and he'll prepare even more. وفي إرميا بيقول إنه هيدينا أكل كتير أو بيدي الخرفان أكل كتير. Ezekiel takes the same idea. It takes him 4, 5, 6 sentences to say the same thing. في حزقيال بقى نفس الفكرة بيفرض لها مساحة كبيرة قوي يتكلم عن الأكل ده. And then in verse 16.
وبعدين عدد 16 God is still speaking. ربنا لسه بيتكلم. I will search for the lost. واطلب الضال. I will bring back the stray. استرد المطرود. I will bind up the injured and strengthen the weak. اجبر الكثير واعصب الجريح. I will shepherd the flock with justice. وارعاها بعدل. God is the shepherd who comes after the lost. الله هو الراعي الصالح اللي بيبحث عن الضال. He makes the search. هو اللي بيدور. He looks for them. هو اللي بيحاول يلاقيهم. He pays the price. هو اللي بيدفع الثمن. He makes the sacrifice. هو اللي بيعمل التضحية. He finds the lost. هو اللي بيلاقي And he الخطاة. brings them back. وهو اللي بيرجعهم. This is the shepherd. هو ده الراعي. This is what he does. ده اللي هو بيعمله. And then, because the chapter is so long, he then talks about the food he will prepare. وعشان الاصحاح كبير جدا بيبتدي يتكلم عن الطعام اللي هو بيجهزه. And it's an incredible description of a feast. ويعني في وصف هايل لوليمة. It goes on and on and on. بيستمر لأعداد كتيرة. And then, at the end of the chapter, we read one last thing. وفي آخر الإصحاح بنقرأ حاجة أخيرة. Just in case we don't understand the imagery. لألا تكونوا مش فاهمين الصورة اللي هو بيرسمها. It's the very last verse. هو آخر عدد في حزقيال 34. Verse 31. عدد 31. You are my sheep. وأنتم يا غنمي. You are the sheep of my pasture, says God. غنم مرعاي. I am your God. أنا إلهكم. And this is what God declares. وهذا ما يقول الرب. So just in case you didn't get it, فلو ما فهمتوهاش. he literally says, you're human sheep. بيقول لهم أنتوا خرفان آدمية. I'm the shepherd. وأنا الراعي. And I'm coming for you. وأنا جاي عشانكم. But now let's move forward again, the final passage. لكن خلونا نروح للمقطع الأخير اللي هنبص عليه مع بعض. Jesus Christ يسوع المسيح. is here. هنبتدي نبص عليه. And he's meeting people. وكان بيقابل ناس مختلفة. And he's talking to people. وبيتكلم معاهم. And a group of people come and they're very unhappy. وفي مجموعة جالوا ما كانوش مبسوطين من اللي هو بيعمله. They say if Jesus were a wise man, he would not be eating with these people. وكانوا بيقولوا لو الرب يسوع ده رجل حكيم ما كانش هيقعد ياكل مع الناس دي. Let's just read it. خلونا نقرا مع بعض. You know these words. انتوا عارفين الكلمات دي المفروض. It's in Luke 15. في لوقا 15. The tax collectors and sinners were gathering around to hear Jesus. وكان جميع العشارين والخطاة يدنون منه لا يسمعون. But the Pharisees and the teachers of the law muttered, "This man welcomes sinners and eats with them." فتذمر الفريسيون والكتبة قائلين هذا Then يقبل Jesus الخطاة. told them this parable. فابتدى الرب يسوع يقول لهم المثل ده. So what is going on? فايه اللي حاصل؟ Jesus is finding the lost, الرب يسوع بيدور على الضال. the sinners, الخطاة. the tax collectors. العشارين. I'm sorry if you collect tax for the government. It's never been popular. أنا آسف لو أنت راجل ضرايب مش حاجة بتبسط ناس كتير. He is finding the people that nobody else wants to be with. هو بيدور على الناس اللي محدش تاني عايز يقعد معاهم. And he gathers them together. وبيجمعهم مع بعض. And he sits down with them. وبيقعد معاهم. And he eats with them. وبياكل معاهم. He gives hospitality to them. هو اللي بيقدم لهم الضيافة. He is welcoming them. هو اللي بيرحب بيهم. And the religious leaders are saying, what is going on? والرجال الدين مش مبسوطين بيقولوا ايه اللي حاصل ده؟ How is this holy? ازاي ده حاجة مقدسة؟ How is this right? ازاي ده صح؟ Are these the people he eats with? دي الناس اللي المفروض يقعد معاها. So they are complaining about Jesus. فبيتذمروا من اللي هو بيعمله. How can you be with such people? ازاي تبقى مع الناس دي؟ So Jesus now gives them a reply. فالرب يسوع بيرد عليهم بقى. They're complaining about him. هم بيشتكوا منه. So Jesus now tells several stories. فالرب يسوع بيحكي أكتر من قصة. In each story, the main character in the story searches for the lost. في كل قصة بطل القصة بيدور على حد أو حاجة ضايعة. And when he finds it, ولما بيلاقيه brings it back. بيرجعه. And he eats in the presence of the lost. وبياكل في حضرة اللي كان مفقود. He's speaking of himself. بيتكلم عن نفسه. Jesus Christ tells a story about himself. الرب يسوع بيحكي قصة عن نفسه. He's saying, you're complaining about me. الرب يسوع بيقول لهم انتوا مش عاجبكم اللي انا بعمله. You're complaining what I do. مش عاجبكم الحاجات اللي انا You بعملها. don't understand who I am. انتوا مش فاهمين انا مين. He says, let me tell you a story. خليني احكي لكم قصة الرب يسوع. He says, suppose you have 100 sheep. افترض ان انت عندك 100 خروف. So there, he's talking now to shepherds. فهو دلوقتي بيتكلم رعاة. You have 100 sheep. انتوا عندكم 100 خروف. So you're the shepherd, there's the sheep. انت الراعي ودي الخراف بتاعتك. And you lose one. وضاع منك واحد. Now this is an interesting phrase. دي جملة مثيرة للانتباه. In most languages, when we speak of losing something, we blame the object, not the person.
في معظم اللغات لما حد بيفقد حاجه بنلوم الحاجه اللي ضاعت، بنقول هي ضاعت. So I do not say I dropped the glass. فما بنقولش انا وقعت الكوبايه. I say the glass fell from my hand. بنقول الكوبايه وقعت من ايدي. I don't say I crashed your car, father. ما بنقولش انا خبطت عربيتك يا بابا. I say, Daddy, I don't know what happened. بقول يا بابا انا مش عارف ايه اللي حصل. The car just ran off. العربيه فلتت كده لوحدها. It's the same here, right? ده نفس الحاجه هنا مش كده؟ It's never our fault. عمرها ما بتبقى غلطتنا احنا. It's always the fault of the thing that got broken or lost. دايما غلطه الحاجه اللي اتكسرت او ضاعت. So you would never say you lost a sheep. فعمرك ما هتقول انت ضيعت خروف. You would say the sheep lost you. هتقول الخروف ضاع منك. But Jesus looks at the shepherds. لكن رب يسوع بيبص على الرعاة دول. He says, you're meant to be shepherds of these people. بيقول لهم انتوا مش رعاة كويسين. But you have lost them. انتوا اللي ضيعتوهم. Imagine how they would have felt. تخيلوا كان هيبقى ايه رد فعلهم وفكروا في ايه. They're questioning Jesus. هم بيسألوا أسئلة عن يسوع. Jesus is now questioning them. دلوقتي يسوع هو اللي بيمتحنهم وبيوجه لهم أسئلة. He's saying, what are you responsible for? بيقول لهم انتوا مسؤولين عن ايه. And then he asks a question. وبعدين بيسأل سؤال. Do you not leave the 99 sheep in the wilderness and go after the lost one until you find it? مش هتسيبوا 99 خروف في البرية وتحاولوا تدوروا على الخروف اللي ضاع ده؟ Now that's a nice question. ده سؤال حلو. Because most people would say, no. لأن معظم الناس هتقول لا. It's dangerous out there. دي حاجة خطرة هناك. There are wild animals out there. في حيوانات متوحشة. You can die in the middle of the desert. ممكن تموت في وسط الصحراء. You may not come back alive. ممكن ما ترجعش أبدا وأنت حي. So the answer is no, I don't go. فالإجابة أكيد لا مش هروح. I stay with the rest of them. هفضل مع بقية الخرفان. It's safe here. هنا في أمان. But this tells you how the shepherd looks after his sheep. لكن ده بيقول لكم قد إيه الخروف ده مهتم بالخرفان بتوعه. I have 3 children. عندي 3 أولاد. My eldest is Lucy, I have a son James, and then the youngest Amelia. عندي لوسي الأكبر وجيمس في النص والأصغر إيميليا. They're all very different. هم مختلفين جدا عن بعض. And they're all equally special. وكلهم كل واحد فيهم مميز بالنسبة لي قد بعض. Lucy is always thought quite responsibly. فدايما لوسي بتفكر بطريقة مسؤولة. She's the natural elder child. هي دايما كده يعني الكبيرة بتاعت إخواتها. My son James is really sporty. جيمس ابني بتاع الرياضة بقى. He likes to be very active. بيحب يتحرك جدا ويعمل يعني حاجات My فيها طاقة. youngest daughter Amelia does whatever she wants. إيميليا صغيرة بتعمل اللي في دماغها. She's very strong-willed. هي عندها يعني إرادة قوية كده. We were in China many years ago. كنا في الصين من كذا سنة. We went to a restaurant. ورحنا المطعم. And as we walked in, there was a table for 4 people. وأول ما دخلنا كان في ترابيزة ل4. She was 3 years old. وكان عمرها 3 سنين. She said, you sit there. وقالت لنا انتوا هتقعدوا هنا. You 4. انتوا ال4. She said, I will sit over there. لكن أنا هقعد لوحدي هناك. She went off on her own وراحت لوحدها. and sat. وقعدت. That's what she's like. دي الطريقة اللي بتتصرف بيها. So imagine we go out into the countryside for a picnic. فتخيلوا ان احنا بنروح في نزهة كده في حتة في الريف مثلا او في حتة مفتوحة. We take some nice meats and some nice rice and some spicy sausage. فواخدين بقى الاكل بتاعنا سجق على رز على لحمة مظبطين الاداء. And there I am, I'm eating the hummus, the tahini, the falafel. وباكل حمص وطحينة وفلافل كله مظبوط. I'm very happy, the children are running around exploring. ومبسوط والعيال بتجري وبتبص على الاماكن كده وتستكشفها. And then all of a sudden it starts to get a bit cold. وبعدين الدنيا ابتدت تبرد. The wind starts to blow. وبقى في هواء. So I start calling them. فابتديت انادي عليهم. Lucy, يا لوسي. James, Amelia. إيميليا. Lucy and Amelia and James come running. فالثلاثة بيجوا جري. I'm like, where's Amelia? وانا عمال اقول فين إيميليا؟ So we start looking for Amelia. فبنبتدي ندور على إيميليا. But it's getting dark. لكن الدنيا بتضلم. It's getting colder. وبتسقع. The wind is blowing harder. والهواء عمال يزيد ويبقى اقوى. What do I say? هقول ايه؟ Oh, never mind. يلا مش مشكلة. 2 out of 3 isn't bad. 2 من 3 مش وحش. You win some, you lose some. بتكسب شوية حاجات وتخسر شوية حاجات. Let's go home. يلا نروح. No, I will stay there until I find Amelia dead or alive. أكيد لا، هفضل هناك لغاية ما ألاقي إيميليا حية أو ميتة. Because she is my daughter. لأنها بنتي. And I will not leave her behind. وأنا مش هسيبها وأمشي. Even if I have to go and look in difficult places, I will go. حتى لو هضطر أروح أدور في أماكن خطرة هعمل كده. And Jesus says, the good shepherd, he goes and he finds the lost sheep. ورب يسوع بيقول الراعي الصالح بيروح يدور على الخروف التايه.
And when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. ولما بيلاقيه بيضع على منكبيه على كتفيه بفرح. Have you ever heard this story before? سمعتوا القصة دي قبل كده؟ Doesn't this part of the story seem a little strange? مش الحتة دي من القصة شكلها غريب شوية؟ Do you know how much a sheep weighs? انتوا عارفين ايه وزن الخروف؟ Not a lamb, a sheep. مش يعني حمل صغير، لا خروف كبير. It's heavy. تقيل جدا. Why would you pick it up and carry it home? ليه تشيله وتروح بيه البيت؟ Supposing I told you this story. افترضوا ان انا قلت لكم القصة دي. I was driving in Cairo. انا كنت سايق في The القاهرة traffic was very bad. والمرور كان سيء جدا. I calculated it would be better to park my car by the side of the road and walk the last 2 miles to the restaurant. فحسبتها احسن ان انا اركن واتمشى اخر كام كيلو للمطعم. But after I ate all the food, I couldn't remember where I parked my car. لكن بعد ما اكلت كتير ما كنتش فاكر انا ركنت فين. So I searched the whole city up and down every street. فقعدت الف في الشوارع القاهرة كلها بدور على When I عربيتي. finally found my car, I was filled with joy. ولما لقيت عربيتي انبسطت جدا. So I pushed it all the way home. فابتديت ازقها طول السكة لغاية البيت. What is strange about this story? ايه الغريب في القصة دي؟ You're thinking, افتح العربية وسوقها. drive the car back. يسوق وارجع بيها. Sheep have legs. الخرفان عندها رجلين. 4. 4 رجلين لو ما حسبتوش. 4 delicious legs of lamb. 1, 2, 3, 4. 4 رجلين طعمهم حلو جدا لو كلتوهم. They can walk. لكن يقدروا يمشوا عليهم. So why don't you say, come on? فممكن تقول له يلا تعالى. Or if it's like the camel, you put a rope around its neck. Come on. او ممكن تحط العكاز حوالين رقبته وتشده. Why does he carry it? ليه بيشيله؟ It is because the sheep are trained to hear the master's voice. لأن الخروف مدرب إنه يسمع صوت الراعي بتاعه. It's amazing to see this. دي حاجة مذهلة إنك تتفرج على المشهد ده. I remember telling my wife about this. أنا فاكر إني حكيت القصة دي لمراتي. She'd never seen it before. هي عمرها ما شافتها قبل كده. And we were visiting, وكنا بنزور حتة. and we were in the mountains. وكنا على الجبل. And across the valley on the mountain opposite us came a shepherd. وفي الوادي اللي قدامنا جه راعي. And he sat under a tree. وقعد تحت شجرة. He started to eat his lunch. وابتدى ياكل الغداء بتاعه. And all the sheep, they just walk around slowly eating. وبرضه الخرفان ابتدت تتمشى وتاكل من الحشيش الموجود. To be honest, they're not always the most intelligent animals. على فكرة هم مش من أذكى الحيوانات الخرفان. But then from the other side of the mountain comes another shepherd. لكن من الناحية التانية من الجبل جه راعي تاني. He has many sheep. وعنده خرفان كتير. He sits under the same tree. وقعد تحت نفس الشجرة. He also eats his food. وابتدى ياكل الأكل بتاعه. And all the sheep mix together. وابتدت الخرفان تختلط ببعض. My wife's family used to look after sheep. فبعدين مراتي ابتدت تقول حاجة غريبة. First thing she said when she saw this. أول حاجة لما شافت ده. She said there are no markings on the sheep. قالت ما فيش علامات على الخرفان. How do they know whose sheep are whose? هيفرقوا الخرفان من بعض ازاي؟ I said sit down. قلت لها اقعدي بس استني. So we sat. فقعدت. Half an hour later a third shepherd came. بعد نص ساعة جاء راعي ثالث. He also sits under the same tree. قعدنا تحت نفس الشجرة. Now all 3 shepherds are having lunch. وهم الثلاثة بياكلوا الرعاة الثلاثة. Typical lunch. اللي يعني الغداء العادي بتاع أي راعي. Lasts a long time. بيقعد وقت طويل. That's where we eat slowly, شوي. بياكلوا بالراحة شوية شوية. Eventually one of the shepherds, he stands up. فواحد من الرعاة قام. He walks away. وابتدى يمشي. And when he's gone quite a distance, ولما بعد شوية. he turns around. لف. And he gave a call. وابتدى يعمل صوت معين. And all the sheep are eating like this. وكل الخرفان اللي كانت بتاكل كده. And when he gave the call, لما نده عليهم. it was like 1/3 of the sheep had been electrocuted. فجأة كأن تلت الخرفان اتصعقت بحاجة كهربائية. They all jumped in the air. نطت في الهواء كل الخرفان They دي. all looked. وبصوا ناحيته. And they ran to the shepherd. وجريوا بسرعة عليه. And when they got close, they slowed right down. وأول ما قربوا هدوا في السرعة. And then slowly walking, eating, slowly walking. وابتدوا يمشوا بالراحة ويكملوا أكل. That's what they do. ده اللي حصل. That's how you train them. ده الطريقة اللي أنت بتدربهم بيها. But here's the problem. لكن دي المشكلة. The sheep, they're looking at the grass in front of them. الخرفان طول الوقت بص على الحشيش اللي قدامها. They just walk around, that's all they're looking at. وهم مش باصين على حاجة تانية غير ده. Of course, I'm sure no one in Egypt walks around mindlessly looking at a phone in front of them. أنا متأكد إن محدش في مصر بيبقى ماشي مش باصص في حاجة غير التليفون ومش شايف إيه اللي قدامه. And they get lost. فبيتوهم. They don't hear the call. وما يسمعوش النداء. And then all of a sudden they look around. وبعدين يبتدوا يبصوا حواليهم. And they're alone. ويلاقوا نفسهم لوحديهم. So they panic. فبيحصل لهم شعور بالرهبة كده. They'll run.
بيتلخبطوا، they'll find a place to hide, بيحاولوا يدوروا على مكان يستخبوا فيه، and they cry. ويقعدوا يعيطوا او يطلعوا صوت. Have you ever heard a sheep cry? سمعتوا خروف بيعيط قبل كده؟ It's a really sad noise. صوت فعلا حزين. And they just sit there. وبيبقوا بس قاعدين هناك. And they don't move. ما عندهمش اي حل يعملوه. They just keep crying. They're petrified. بيفضلوا يعيطوا لانهم خايفين جدا ومش بيتحركوا من مكانهم. Every wolf knows this noise. كل ذئب عارف النداء ده كويس او الصوت ده كويس بتاع العياط. Because it's a free lunch. لان ده معناه غدا ببلاش يا برنس. The sheep is so scared it will not move until the dog is right on top of it. الخروف مش هيتحرك لغايه ما يجي الذئب او الكلب وياكل. So when the sheep is lost, the race is on. فلما الخروف بيتوه خلاص انت دلوقتي بتعد بقى الساعات. Who will find the sheep first? مين اللي هيلاقي الخروف الاول؟ The shepherd الراعي or the wolf? ولا الذئب؟ So notice now, فخلي بالكم. the shepherd, he goes into the wilderness. فالراعي بيدور على الخرفان في The البرية. shepherd makes the search. هو اللي بيعمل The البحث. shepherd finds the sheep. هو اللي بيلاقي الخروف. The shepherd carries the sheep. وبيشيل الخروف. The shepherd carries the burden of restoration. الراعي هو اللي بيشيل حمل الاستعادة. And the shepherd brings the sheep home. وبيجيب الخروف للبيت. Who is Jesus? مين يسوع؟ Jesus is saying, I am the good shepherd. يسوع بيقول أنا الراعي الصالح. You are complaining because I am looking for the sheep that you have driven away. انتوا مش عاجبكم لأن أنا بدور على الخرفان اللي تاهت. But I am the shepherd who was promised. لكن أنا الراعي اللي وعد. I myself will come for my sheep, says the Lord God. إني هاجي هكذا يقول السيد I الرب. will look for them. أنا اللي هرعاهم. I will search them. أنا اللي هدور عليهم. I will find them. أنا هلاقيهم. And I will bring them back. وأنا هرجعهم للبيت. And here Jesus says, you are the bad shepherds, ويسوع كان بيقول لهم انتوا الرعاة الفاسدين. but I am the good shepherd. لكن أنا الراعي الصالح. And I find the sheep. وأنا هلاقي الخرفان I دول. make the search. وأنا هعمل التدوير I عليهم. will pay the price. أنا هدفع الثمن. And I will carry them back. وأنا هشيلهم وأرجع بيهم. When the shepherd gets home, لما الراعي بيرجع للبيت we read in the story, he will say to all of his friends and neighbors, rejoice with me, I have found my lost sheep. انه الراعي لما بيرجع بيدعي كل جيرانه واصدقائه بيقول لهم افرحوا معايا لاني لقيت خروفي الضال. When they all come to the party, لما هيجوا للحفله دي who do you think they're happy about? تفتكروا هم مبسوطين بمين؟ The sheep? الخروف؟ Well done, sheep. برافو يا خروف. Well done for coming home. عملت حاجه كويسه انك رجعت البيت. Or do they congratulate the shepherd? ولا بيهنوا الراعي؟ It's the shepherd. بيهنوا الراعي طبعا. They congratulate the shepherd. بيهنوا الراعي. You're the good shepherd. انت الراعي الصالح. Well done for finding the lost sheep. برافو عليك انك لقيت الخروف الضال. Jesus told another story الرب يسوع حكى قصه ثانيه about the lost coin. عن درهم مفقود. The woman lights the lamp. الست بتوقد مصباح She makes the search. وبتبتدي تدور على She sweeps the house. وبتدور في كل حته في She finds البيت. the coin. بتلاقي She brings the coin back. وبترجع الدرهم ده. She says to her friends, come and rejoice with بتقول me. لاصحابهم تعالوا افرحوا معايا. And when people come to the party, ولما who do بيجوا- they congratulate? لما بيجوا الحفله بيهنوا مين؟ The coin? الدرهم. Good coin. برافو يا درهم. Well done for coming home. انت عملت حاجه جميله انك رجعت البيت. Or the woman? ولا الست؟ The woman. الست طبعا. Some of you here, you're from Christian homes. بعضكم هنا من اسر مسيحيه And you've been raised with the church in your life. وتربيتوا في الكنيسه يعني. Every so often you have someone come to share their story how they became a Christian. واحيانا كتير بيجي ناس تشارك اختباراتها ازاي بقوا مسيحيين. They say, I did terrible things. وبيقولوا يا ده احنا عملنا حاجات وحشه قوي في I was a ماضينا. horrible person, كنت شخص سيء جدا but I became a Christian. لكن بقيت مسيحي. And we're all very happy. وكلنا بننبسط. And then another person comes up. وبعدين شخص تاني يجي. I did even worse things. انا عملت حاجات اوحش منه I بقى. did even more terrible things than that عملت حاجات person. ما تتصدقش يعني. But then I became a Christian. لكن بعد كده بقيت مسيحي. And we're all very happy. وكلنا فرحانين ونسقف. And then a third person comes up. ويطلع راجل ثالث بقى. And they were even worse. واوحش من الاثنين اللي قبليه. They were even more terrible. وعملوا حاجات فظيعه. They were worse than the first two put together. اوحش من الاثنين لو جمعناهم على بعض. But they became a Christian. لكن بقوا And مسيحيين. now we're really happy. ودلوقتي بقى احنا طايرين من الفرحه. And sat in the congregation is a child. لكن بعد كده في طفل في الكنيسه. Maybe their father's a pastor. ممكن يبقى ابوه قسيس. And they're thinking to themselves, what do I do? وبيفكر في نفسه اعمل ايه؟ I don't have a story like this. ما عنديش قصه زي دي. Maybe I should go and kill someone and then I can repent. ممكن اروح اقتل حد وبعد كده اتوب بقى. And I'll come to the church and say, yeah, I killed someone. واجي الكنيسه بقى اقول انا قتلت واحد I was even worse. وكنت اوحش من الثلاثه دول.
But that puts the focus on the wrong place. لكن ده بيحط التركيز في حتة غلط. Why are the people celebrating in this story? ليه الناس بتحتفل في القصة؟ It is because the good shepherd found the lost sheep. لأن الراعي الصالح لقى الخروف It is الضال. because the good woman found the coin. لأن المرأة الصالحة لقت القطعة The المعدنية. celebration is about what God has done. هما بيحتفلوا باللي ربنا عمله. God is looking for us. ربنا هو اللي بيدور We علينا. talk about the fact we're looking for God. احنا بنقول ان احنا بندور على The ربنا. Bible says He looks for us. الكتاب بيقول هو اللي بيدور علينا. He searches. هو اللي بيعمل He التدبير ده. pays the price. هو اللي بيدفع الثمن. He carries the burden of restoration. هو اللي بيشيل ثقل انه يستعدنا. He goes to the cross. هو اللي بيروح للصليب. He pays the price. هو بيدفع الثمن. He carries the burden of restoration هو بيشيل ثقلنا in order to bring us home. عشان يرجعنا البيت. This is who Jesus is. هو ده الرب يسوع. The promised Messiah. المسيا اللي تم الوعد بيه. The son who comes to look for the lost children. الابن اللي بيجي يدور على الابناء اللي تاهوا وضلوا. The one who will give his life in order that we may live. الواحد اللي بيدي حياته عشان احنا نعيش. It was promised from thousands of years ago. ده كان وعد من آلاف السنين. David sang about it. داود غنى عنه. Jeremiah prophesied about it. إرميا تنبأ بيه. Ezekiel wrote about it. حزقيال كتب عنه. And in Luke 15, Jesus says, I'm here. وفي لوقا 15 يسوع بيقول أنا جيت. And he's looking for you. وهو بيدور عليك. He has paid the price for you. هو بيدفع ثمن إنه يلاقيك. He came into this world because he is a good shepherd. هو جه العالم ده لأنه راعي صالح. He loves you. بيحبك. And he is looking for the lost. وبيدور على التايه. Not to tell you off, مش عشان يزعق لك. but to rescue you. عشان ينقذك. What does the sheep do? الخروف بيعمل إيه؟ In order to be rescued, what does the sheep do? عشان ينقذ بيعمل إيه الخروف؟ All the sheep can do is accept what the shepherd has done for him. كل الخروف ممكن يعمله إنه يقبل اللي الراعي بيعمله عشانه. And as the sheep accepts it, he's brought home. ولما الخروف بيقبل بيرجع البيت. Jesus concludes with these words. الرب يسوع بيخلص بالكلمات دي. I tell you, أنا بقول لكم in the same way there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 who do not need to repent. إنه هكذا يكون فرح في السماء بخاطئ واحد يتوب أكثر من 99 بار لا يحتاجون لتوبة. This story is about sinners repenting and finding God. دي قصة عن ناس خطاة بتتوب وبترجع لله. We know that because Jesus himself told us. احنا عارفين ده لأن الرب يسوع بنفسه قال كده. Do you know him? انتوا عارفينه؟ Are you in relationship with him? هل انت في علاقة معاه؟ Have you received what he's done for you? هل استقبلت اللي هو عمله عشانك؟ There's a scary part to this story. في جزء مرعب في القصة دي. In the language this story was written in, باللغة اللي اتكتبت بيها القصة دي. when Jesus says, I will tell you this parable, it's in the singular. لما بيقول هقول لكم على مثل هي في صيغة المفرد. It's one parable. هو مثل واحد. But actually the parable is longer than I've said. لكن المثل أطول مما اللي احنا قلناه. Because there are 4 parts to this one story. لأنه في 4 أجزاء للقصة أو المثل ده. The first part we've looked at is about the lost sheep. أول جزء هو الخروف الضال. The second part we've looked at briefly, it's about the lost coin. الجزء الثاني هو الدرهم المفقود. The third part is about the story of the son who runs away. والجزء الثالث هو عن الابن الضال اللي ساب بيت أبوه. And the last part is about an older son who stays behind. والجزء الأخير هو عن الابن الأكبر اللي مش راضي يدخل البيت. The story of the older son is fascinating. قصة الابن الأكبر مثيرة للاهتمام. The older son is lost to his father, الابن الأكبر كمان تايه عن أبوه. but he doesn't run away like the younger. لكن مش بيهرب من البيت زي الابن الصغير. He stays at home. بيفضل في البيت. He thinks he is righteous. وفاكر نفسه بار وكويس جدا. He thinks he's okay. هو فاكر ان هو تمام ما فيهوش He مشكلة. thinks he's done nothing wrong. هو فاكر انه ما عملش حاجة وحش. And he gets angry with the father who welcomes the lost and eats with them. وكان متعصب على الأب اللي بيرحب بأخوه الضال وبياكل معاه. And how does this chapter end? وبينتهي ازاي الإصحاح ده؟ The father is outside of his house, الأب واقف بره البيت begging the older righteous son to come inside. بيترجى الابن الكويس قوي انه يخش معاه جوه. And the righteous son is refusing. والابن البار مش راضي. I will not come in. انا مش داخل. What you have done is wrong. اللي انت عملته ده غلط. How can you forgive? ازاي تسامح؟ How can you forgive this son who's done all these terrible things? ازاي تسامح الولد اللي عمل الحاجات البشعة دي؟ And the son is angry with his father. والابن الكبير متضايق من باباه. He is complaining about the father. وبيشتكي ومش عاجبه. You killed the fatted calf for him? انت ذبحت له العجل المسمن؟ How did this story begin? ازاي القصة ابتدت؟ Jesus is celebrating with the lost.
ان الرب يسوع بيحتفل مع الضالين واللي مش لاقيين مكانهم. They have accepted his forgiveness. هم قبلوا غفرانه He is eating with them. وهو بياكل معاهم. And the righteous ones come. والناس الابرار مش راضيين And ومش they عاجبهم. complain. بيشتكوا. You're welcoming these people. انت بترحب بالناس دي. You're eating with them. انت بتاكل معاهم. How can you possibly do that? ازاي تعمل كده؟ So how does Jesus finish this long story? فازاي الرب يسوع بينهي القصه الطويله دي؟ With exactly the same image. بنفس الصوره. So here's the question. فده السؤال. Will the righteous ones in the desert also come home? هل الابرار اللي فضلوا في البريه كمان هيرجعوا؟ Or will they also die out there because they think they have no need to come back? ولا هيفضلوا هناك ويموتوا لان هم شايفين ان هم مش محتاجين يرجعوا البيت؟ And so the story has a serious side to it too. فالقصه فيها جزء جاد جدا. God comes to each one of us. ربنا بيجي لكل واحد فينا. I'm wondering if I could ask you to take a moment just to pray. انا عايز اطلب منكم انكم تاخدوا لحظات فيها تصلوا And we're وتغمضوا going to be عينيكم. led in a time of response. هيبقى عندنا وقت ننقاد فيه في التجاوب مع ده. But here's the question I would like to ask you. لكن ده السؤال انا عايز اساله لكم. Where are you in this story? انتوا مين في القصه دي؟ Is it possible you're running away? هل انت شخص طلع بره البيت وهرب You've decided to go your own way. وقررت انك تمشي في السكك بتاعتك؟ You have no idea how much danger you're in انت مش عارف قد ايه انت في خطر because you may actually end up losing everything. لانك ممكن تنتهي انك تخسر كل حاجه. And you suddenly realize that Jesus Christ himself has come into this world for you. وفجاه بتكتشف ان الرب يسوع بنفسه جه عشانك. And he has made that search and paid the price for you. وهو اللي دور عليك ودفع الثمن. And you must receive it. والمفروض تقبل اللي هو عمله. Is it possible you think of yourself as a self-righteous older son? لكن ممكن تفكر ان انت الابن الكبير الكويس اللي مش محتاج لحاجه. You think you're okay. تفتكر انك تمام. You think you're a good person. انت شخص كويس. And here you're hearing Jesus Christ say, you may think you're good, but you can still be lost out there. هنا هتسمع الرب يسوع بيقول لك انت فاكر انك كويس بس انت كمان تايه. Is it possible that you've already received the welcome? هل بعد ما تلقيت هذا الترحاب In which case you need to know that you can celebrate with him. انت محتاج تعرف انك من حقك تفرح وتحتفل معاه. What is the response to repentance? ايه رد فعلك لدعوة التوبة؟ And the answer is clear. والإجابة واضحة. Joy. فرح. People sing. الناس بتحتفل. They celebrate. بيحتفلوا And they eat. وبياكلوا. Why? ليه؟ Because something which is lost is found. لأن حاجة كانت ضايعة ورجعت. Someone who is dead is now alive. واحد كان ميت It's the فعاش. only response to make in such an amazing thing. ده رد فعل الوحيد لحاجة مذهلة زي كده. So I ask you, please bow your heads فبطلب منكم انكم تحنوا رؤوسكم وتغمضوا عينيكم and let us pray together. وخلونا نصلي مع بعض. خلونا واحنا في روح الصلاة نسمع الكلمات اللي جاية. الراعي الصالح بيدور عليك. في حسقيال قال الكلمات دي: ها أنا أسأل عن غنمي وأفتقدها. ودي الكلمة اللي ربنا جاي يعبر بيها لأشواقه ناحيتك. جاي يزورك، جاي يسأل عليك، جاي يشيلك، جاي يحملك. أيا كانت حالتك وظروفك وبعدك بعيد قوي، عندك امل وعندك فرصه. الراعي الصالح موجود. ينفع تروح له النهارده، ينفع تروح له. ينفع تخبطي على بابه النهارده، ينفع. الكلام اللي اتقال النهارده واللي سمعناه، الراعي الصالح مهتم بكل الخراف اللي بتلعب في الطين وسخت نفسها والنظيفه. مهتم بالكل النهارده وبيدور عليك. وينفع النهارده تروح له. مرنم كتب الكلمات دي وقال له: هل أطرق بابك بعد ضياع الكل؟ ينفع أخبط على بابك النهارده بعد كل اللي عملته، بعد كل ينفع. الراعي الصالح بيقول لك ينفع. هو موجود وبيدور عليك. هل أطرق بابك بعد ضياع الكل؟
أقترب إليك بذلي. ضيعت أنا فرحتي مني بجلي. قد كنت حبيبي وخلي أنت بل أهلي، وتركتك لكني أعود فترحمني، ولا بيدي إلا الوعد ليسترني، والقلب بأحشاء أناديك اكبرني. أشتاق لحضن الآب وعطفه يقبلني. جملني فقبحي قد ذهب حتى الأحشاء، وسواد الليل تسرب في النشر الداء. أشتاق لخالق من عدم يدعو الأشياء، فيغير قلبي ويلبسني حللا بيضاء. جملني فقبحي قد ذهب حتى الأحشاء، وسواد الليل تسرب في انتشر الداء. أشتاق لخالق من عدم يدعو الأشياء، فيغير قلبي ويلبسني حللا بيضاء، حللا بيضاء. يمكن تكون حالتك أو حالتك زي كاتب الترنيمة دي، اللي الداء انتشر فيه، إن الوجع زاد فيه قوي، إن السواد غطاه. وده اللي قاله الراعي الصالح في حزقيال 34. قالها أنا أسأل عن غنمي وأفتقدها. أي نوع من الغنم؟ الغنم اللي ضلت، يقول أطلب الضال وأسترد المطرود وأجبر الكثير وأعصب الجريح. جاي يعمل كده. في ناس وسطينا ضلت الطريق وبعدت قوي، وفي ناس مكسورة من جواها، مجروحة، العالم بهدلها. جاي لك يدوي الجرح النهاردة، جاي يعمل جبيرة بمحبته النهاردة ويشفي قلبك المكسور وقلبك المكسور. جاي نادي عليك من بعدك، الحتة اللي مش عارف تطلع منها، جاي بالعكاز بتاعه يمد العكاز ويشدك من الحفرة. ده الراعي الصالح. مسيح جه كده في يوحنا 10:10 وقال اللي اتكلم عنه حزقيال واتكلم عنه أرميا واللي اتكلم عنه داود من أكتر من 600-700 سنة، جه المسيح وقال أنا هو الراعي الصالح. أنا هو الراعي الصالح. السارق لا يأتي إلا ليسرق ويذبح ويهلك. ده اللي العالم بيعمله فيك، ده اللي رئيس هذا العالم بيعمله فيك. بيسرقك، بيسرق سعادتك وأمانك وسلامك وفرحك، بيسرق حياتك. بس في راعي جه عشان يسترد كل ما سلبه العدو منك. فرحة اللي سرقها يرجعها لك، طهارة يرجعها لك، الأمان يرجعه لك، يشفي الكسر اللي جوه. ده الراعي الصالح كنا عمالين نسمع عنه النهارده. هو موجود وسطينا النهارده، وجاي يقول لك كده، جاي يفتش، جاي يدور. ده اللي قاله حزقيال، انا جاي ادور وافتش وازور وافتقد الضال والمطرود والكثير. يمكن تكون انت واحد من الثلاثه دول، ويمكن تكون انت الثلاثه دول في بعض. الراعي الصالح بيدور عليك، الراعي الصالح بيدور عليكي. حاولت تضمد الجرح اللي جواك، حاولت تجبر الكسر بتاع القلب بكل الطرق، بعلاقات، ببعد، ما عرفتش. في واحد بس اسمه الراعي الصالح، اللي يجبر الكثير، يشفي المكسور ويدوي الجرح. غمض عينك معايا في اللحظات دي، غمضي عينك معايا. يمكن تكون أول مرة بتيجي أو أول مرة بتسمعنا،
يمكن تكون بتيجي الكنيسة كتير قوي بس لسه بعيد هناك قوي، ضليت الطريق. بينادي عليك الراعي الصالح، مادد العكاز بتاعه، عايز يشدك من الحفرة. يمكن تكون واقع في حفرة إدمان أو نجاسة أو علاقات غلط، جاي النهاردة يشدك من الحفرة دي. يمكن تكون اللي عديت بيه في حياتك جرحك وشوهك وبقيت تشحت الحب من الناس بتمن غالي قوي. جاي النهاردة يقول لك أنا جاي أجبر كسرك، أنا أغرقك بمحبتي النهاردة. ما تكملش في عنادك، ما تكملش في بعدك، ما تكمليش في الحفرة اللي انت فيها، ما تكملش في جرحك. كلم الراعي الصالح دلوقتي، هو موجود، هو مش بيكذب. أنا أسأل عن غنمي وأفتقدها. كلمة جميلة قوي، أفتقدها. كلمة اللي ربنا بيعبر بيها عن أشواقه ناحيتك. عايز يزورك النهاردة. كلمة أفتقد يعني أزور. عايز يزورك ويزورك النهاردة، وهو بيزورك بيصلح اللي باظ، وهو بيزورك بيعالج التشوه اللي فيك. يسوع حاضر وسطنا الآن. نفسي ناخد الدقيقة دي واحنا بنسمع الميوزك بتاعت الترنيمة دي، والنهاردة كده عايزك تسرح بخيالك، بس هي دي الحقيقة. يسوع النهاردة بيزورك. عرض نفسك للمسيح النهاردة، افتحي قلبك للمسيح النهاردة، افتح حياتك للمسيح النهاردة. خلي الراعي يعمل عمله فيك النهاردة. مشيت مع السارق سنين طويلة، ذبحك وسرقك وهلكك، لكن الراعي الصالح بيقول أما أنا فقد أتيت لتكون لهم حياة وليكون لهم أفضل حياة. أفضل حياة عايز يديها لك، بس مش هيجبرك عليها. ده اختيارك، ده اختيارك. في ناس اختارت السارق ومشيت وراها، في ناس اختارت الراعي. لو سمعت صوته النهاردة تجاوب معاه وتجاوبي معاه. بيحبك وبيحبك. انت مش موجود بالصدفة هنا، ولا قاعد بتسمع العظة النهاردة بالصدفة، لكن الراعي مهتم بيك وجاي يزورك النهاردة زيارة خاصة جدا. أحبك لأنك أحببتني، لأنك غفرت لي، خلصتني عني، ذبحت عاري، حملت على الصليب. يا يسوع حبك عجيب، حبك عجيب. أحبك لأنك أحببتني، لأنك غفرت لي، خلصتني عني، ذبحت عاري، حملت على الصليب. يا يسوع حبك عجيب، حبك عجيب. وإذ ونحن بعد خطاة مات المسيح من أجلنا، مات المسيح، مات وقام من أجلنا. وإذ ونحن بعد خطاة مات المسيح من أجلنا، مات المسيح، مات وقام من أجلنا. أحبك لأنك أحببتني، لأنك
ونحن بعد خطاة مات المسيح لأجلنا. ده اللي بيثبت ان هو الراعي الصالح، لانه قال كده الراعي الصالح يبذل نفسه. مش هتلاقي في اي ديانة ولا اي ايديولوجية اله بيبذل نفسه غير في المسيحية. مفيش لا فلسفة ولا دين ولا حد قال انه بيبذل نفسه عن الاخرين غير يسوع. اللي عنده استعداد قال وعمل. هو مش بيكذب. لما بيقولك بحبك ما عندوش سبب يكذب عليك. مش محتاج يكذب عليك. هو بيحبك وبيدور عليك النهاردة. تسمح له يشيلك النهاردة؟ تسمح له زي ما بيحمل الخروف كده، زي ما الراعي بيحمل الخروف، تسمح له النهاردة يحملك؟ تسمح له النهاردة يلمس قلبك؟ تسمح له؟ ده الراعي الصالح يبذل نفسه. يقول عنه في يوحنا 10:10 يعرف خاصته، يعرف كل واحد فينا، عارف ظروفك، عارف بيتك، عارف نشأتك، عارف اللي عشته، عارف الزمن بتاعك، عارف انت اكتست في ايه وموجوع من ايه، عارف ان مرات حسيت بشعور بعدم القبول وبالرفض، عارف جاي يكبر كسر قلبك، عارف انك وحيد رغم ناس كتير حواليك، عارف جاي يملأ حياتك ويغني حياتك، عارف انك مش عارف تتحرر من ادمانات كتيرة، عارف وجاي يحررك. ده الراعي الصالح. نفسي كلنا نغمض عينينا في الكنيسة. غمض عينك من فضلك وبالصدق النهاردة. لو انت ضال او مكسور او مطرود وعايز تجري عليه النهاردة وعايز تقول له احملني زي ما حملت الخراف، عايزك وانت بغمض عينك كده ارفع ايدك ونزلها عشان عايز اصلي معاك. امين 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 امين. خليك رفع ايدك، ارفع ايدك عاليه. لو انت جاد جدا في طلب الرب الليله وتقول له انا بختارك تكون الراعي بتاعي، ارفع ايدك، خليك رفع ايدك. هو على الصليب ما اتكسفش على فكره، علق على الصليب على مسمع ومرأة من الجموع ولم يخجل. اوعى تكون مكسوف ترفع ايدك وانت عايزه النهارده. لو عايزه النهارده خليك رافع ايدك. نفسي كل اللي رفعوا ايديهم يقفوا. اقف لو انت جاي طالب الرب بكل قلبك النهارده. لو النهارده بتختار يكون الراعي بتاعك، لو بتختار يكون الراعي بتاعك، القائد بتاعك، الاله بتاعك، اقف وارفع ايدك كده، علامه على جديتك في طلب الرب النهارده. جاي يطلب الضال، كل واحد فينا ضل الطريق، جاي يجبر الكثير ويعصب الجريح، جاي يعملها الليله. ده راعي بجد مش بيكذب، هو مش بيكذب. ها انا اسال عن غنمي، الرب بيسال عليك الليله وجاي يزورك وجاي يشفي قلبك المكسور اللي العالم والناس شوهته، وجاي يطلبك من بعدك النهارده. الحته اللي مش عارف ترجع منها، القيد اللي مش عارف تتحرر منه، الخطيه اللي حبيتها قوي مش عارف تخلص منها، هو النهارده جاي الراعي يحملك ويردك مره تاني. صلي معايا كلمات الترنيمه اللي جايه وقول له كده انا برجع عن كل اله عبدته معاك. الالهه دي شوهتني، الالهه دي سرقت حياتي، الالهه دي سرقت سلامي، الالهه دي سرقت فرحي وسرقت خلاصي. النهارده جاي يا رب، النهارده برجع عن كل اله، بختارك انت تكون الهي، بختارك انت. ده قرار واعي بتعمله مش ترنيمه. عايز برضو اتاكد لان شايف اعداد كتيره قوي واقفه. انت واقف لانك جاي تحط حياتك بين ايدين المسيح، جاي تختار الراعي الصالح. انت ضال، انت مكسور، انت بعيد وجاي للرب تقول له من النهارده بختارك الراعي. وهقول بعد شويه يعني ايه بختار الراعي. لو دي صلاتك وده اللي في قلبك خليك واقف. لو مش دي صلاتك وانت عملت كده قبل كده زمان وفي سنين فاتت اقعد. لكن لو ده اول مره بتاخد قرار النهارده واعي انك تنتخب الراعي الصالح مش السارق واللص، خليك واقف. في ناس اختارت السارق اللي بهدلها، بس في ناس اختارت الراعي اللي شقلب حياتها وغير حياتها. ده اختيارك، خليك واقف وصلي معايا الكلمات دي كأنها كلمات توبة. برجع عن كل إله عبدته معاك،
برضى عن كل إله بكتب معاه وأعلن سلطانك على قلبي الوحدة. بروحك يشفي ارتدادي قدسني ويعود يصنعني إله يحمل مجدك. برجع عن كل إله عبدته معاه وأعلن سلطانك على قلبي الوحدة. روحك يشفي ارتدادي قدسني ويعود يصنعني إله يحمل مجدك. بختارك تكون الأول وقبل أي شيء علشان أنت الحياة والحق وأنت هو الطريق. بختارك تكون الأول وقبل أي شيء علشان أنت الحياة والحق وأنت هو الطريق. بقدم نفسي ذبيحة حية ليك مقدسة مرضية أمامك وبكسر كل طيب عند رجليك. ما بقاش في حياتي غالي قدامك. بقدم نفسي ذبيحة حية ليك مقدسة مرضية أمامك وبكسر كل طيب عند رجليك. ما بقاش في حياتي غالي قدامك. بختارك تكون الأول وقبل أي شيء علشان أنت الحياة والحق وأنت هو الطريق. بختارك تكون الأول وقبل أي شيء علشان أنت الحياة والحق وأنت هو الطريق. الترنيمة دي كأنها قرار بتعمله في حياتك وانت بتقول له بقدم نفسي ذبيحة ليك. أنا بقدم نفسي ليك من النهاردة يا رب. الراعي الصالح في يوحنا 10 قال عبارة بتأسرني. قال وهو بيخرج خرافه الخاصة بيطلعهم، ممكن نتأمل فيها تأملات كتيرة، لكن لما بيطلعك من الحفرة بينقذك من السارق واللص، بيقول بيذهب أمامها، بيمشي قدامها. زي الوصف اللي كان بيقوله مايكل، الراعي بيمشي قدام وهما بيمشوا وراه. وده أكتر ضمان ليك في الحياة، أكتر حاجة تطمنك النهاردة إن الراعي ده بيمشي قدامك مش وراك، عشان لا تضل الطريق، عشان ما تتوهش، عشان ما تقعش في حفرة. لأنك لو أنت ماشي قدام وهو وراك هتيجي الحفرة هتقع فيها، لكن بيمشي قدامك عشان يمشيك في الطرق المستقيمة لكي لا تعثر. هقول لكم حاجة في قلبي. عدد كبير قوي واقف، أنا مش عايز أقعدكم، بس عايز أتأكد إن النهاردة أنت بتعمل قرار واعي. أنا من النهاردة بدي حياتي للمسيح. لو ده قرارك وعايزه يمشي قدام عشان الطريق يمهد، عشان إذا اكتست في المياه يكون معك، إذا مشيت في النار فلا تلدغ. هحط تحدي حطه القسيس الصبح، عايزك تيجي قدام عند المنبر عشان نزين نصلي معاك، عشان في خدام هتصلي معاك وأنا هصلي معاك. لو ده اختيارك النهاردة وعايزه يمشي قدامك وبتختاروا الراعي الصالح اللي ينادي عليك من ضلالك وكسرك وبعدك، وحقيقي وجدي جدا في القرار ده، تعالى قدام عند، قربوا يا اولاد، قربوا عند المنبر، تعالوا. حتى اللي فوق انزل
ناس كتير واقفة فوق، ما تتكسفش. الوقت ده وقت خاص جدا، الوقت ده وقت مميز جدا. الراعي الصالح موجود، والراعي الصالح جايلك وجايلك، جايلك باسمك، يعرف خاصته، يعرف خرافه، عارفك. هو اللي عملك، هو اللي عملك بإيديه، هو اللي صنعك، هو عارفك بطباعك وبشخصيتك، هو عارف، هو عارف. تعالوا املوا الممرات، تعالوا لقدام، في ناس لسه عمالة تيجي. عايز الخدام يتحركوا ناحية اللي طالعين قدام، صلوا معاهم وانا هصلي معاك واصلي من اجلك. النهارده تبدأ حياة جديدة. النهارده انت مش هتمشي لوحدك، ومش هتمشي بدماغك، ومش هتمشي ورا نفسك، ومش هتمشي ورا الناس، ومش هتمشي ورا العالم بيحط قدامك ايه. انت هتمشي ورا يسوع، هتمشي ورا الراعي اللي بيقول لك انا اسير قدامك، انا امشي قدامك. تعالوا تعالوا، في ناس عماله تطلع من الجناب، املوا، اطلعوا قدام، قربوا قربوا. هو موجود في وسطنا الان. واللي فوق مش قادر ينزل، خليك لو مش قادر تنزل، بس خليك واقف وقول يا رب انا بعمل قرار النهارده همشي ورا الراعي الصالح. صلي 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 واسمح لحد يصلي معاك النهارده. وانا مصدق بكل قلبي النهارده في ناس تنال حريه النهارده، ناس تتفك من القيود، تتكسر قيود عليكم، في قيود جنسيه وقيود وجروح نفسيه تتكسر. الرب حاضر في وسطنا الان، راعي الخراف العظيم موجود في وسطنا الان. انا ارعى غنمي. الرب بنفسه يرعاك، الرب بنفسه يرعاكي، الرب بنفسه يسير امامك. ده الرب، ولما يمشي قدامك يا بختيك. تخافش، تخافش من بكره، ما تخافش من المستقبل، ما تخافش من الماضي. خلاص الماضي مش هيطاردك تاني، هو حمل عنك كل خطايا الماضي. ابليس مش هيذلك مره تاني يقولك انت عملت وعملت، انت عملتي، انت بهدلت الدنيا. مش هيقولك كده، مش هيعمل كده. بالعكس بالعكس بالعكس. لغايه لما حد يجي يصلي معاك، انا عايزك انت تصلي. كلم ربنا وانت واقف، كلمي ربنا وانت واقفه. يا خدام صلوا مع اتنينات وتلاتات عشان العدد كبير. النهارده الرب يطلق ناس احرار وسطينا، كل قيود. تفتخر انك خروف من خرافه النهارده. يسير امامك، يسير امامك. نادي عليا، امسك ايديا، افتح عينيا، خلينا اشوف عرشك سماء. نادي عليا، امسك ايديا، افتح عينيا، خلينا اشوف عرشك سماء. خلاص مش عايز حاجة تاني، هو ده مكاني قدام عرشك في حضورك. خلاص مش عايز حد تاني، هو ده أماني، سايق مقبول بنورك. قربني ليك،
القرار ده النهارده قدام ربنا. يسوع انا همسك فيك ومش هرخيك. انا من النهارده همسك فيك. انت الراعي الصالح، انت اللي بذلت نفسك من اجلي، انت اللي حبيتني، انت اللي بتسير امامي، انت اللي جاي تشفي وتجبر كل كسر فيا النهارده. انا من النهارده همسك فيك ولا ارخيك. يسوع انا همسك فيك. اسمعوني فيها. لو حطيت حياتك النهارده بين ايدين المسيح، عايز اقول لك خبر جميل قوي، ان كل خطاياك، كل اللي عملته في الماضي محاه وطرحه في بحر اسمه بحر النسيان. ولما يجي عدو الخير يقول لك انت امبارح عملت، وانت قبل ما تيجي الاجتماع عملت، وانت السنه اللي فاتت عملت، وانت من 10 سنين عملت، قول له مالكش حاجه عندي. هو دفع كل ديني، هو محى كل خطاياي. يجي عدو الخير تقدر تقوله الكلمات اللي قالها المسيح: ليس لك في شيء، رئيس هذا العالم يأتي وليس له في شيء. من النهاردة هو مش ماسك عليك ذلة، لأن المسيح محى الخطية. بس عايز أقول لك 3 نصايح بسرعة النهاردة. يلي قبلت المسيح، يلي حطيت حياتك بين إيده، اقطع كل ما يتعلق بالماضي في حياتك. في حاجات في الماضي لحياتك بتشدك لورا، بترجعك للحفرة، بترجعك للنجاسة، بترجعك للخطية، بترجعك للجرح. اقطع كل ما يتعلق بالماضي. في حاجات على اللابتوب، على الكمبيوتر، محتاجة تعمل لها كده ديليت. في علاقات لازم تقطعها، في حتت بتروحها مش هروحها تاني. اقطع كل ما يتعلق بالماضي. بس النصيحة التانية اللي اديها لك، اقرأ الكتاب المقدس ده كل يوم. الكتاب ده عبارة عن جواب حب. مين فينا ما يحبش يجي له جواب حب؟ كل يوم الصبح تقراه جواب حب من يسوع ليك، يقول لك بحبك، بموت فيك، ومت فيك، ومت عشانك. امسك في الكلمة دي كل يوم، اتلم على مجموعة المؤمنين، اتلم على ناس زيك ماشية ورا الراعي. واظب على حضور الكنيسة، وادخل مجموعة، وهتشوف ربنا بيعمل فيك ايه وبيعمل معاك ايه. ده الراعي الصالح اللي بيحبك. كل احتياجي، شبع قلبي، بلاقي قرب قلبك. انت كل احتياجي، شبع قلبي، بلاقي قرب قلبك. دي رحمة بترد نفسي
احنا اجتماعنا لسه ما خلصش، احنا هنقعد شويه وقت نسبح مع بعض واحنا بنلم العطا. بس بعد ما نخلص الاجتماع بره، اي حد محتاج صلاه للشفاء او التحرير، هيكون في فريق الصلاه موجود في القاعه السفليه. لو عندك اي احتياج للصلاه، لو عندك سؤال على الايمان المسيحي، هتلاقي بره خدمه صوت عاوزه تجاوبك على اي سؤال عندك على ربنا او على المسيح او على الكتاب المقدس. لو عندك ادمان في المواقع الجنسيه، في بره في الساحه الخارجيه برضو خدمه تي سي عاوزه تجاوب على اي تساؤل عندك. ولو انت بتعاني من ادمان عامه في مواد كحوليه او ادمان من المخدرات، في خدمه الحريه برضو في الساحه الخارجيه. فاعتقد يعني كلنا محتاجين نروح بره، يا هتصلي للشفاء يا هتصلي للتحرير يا تسال اسئله عن الايمان المسيحي. لو محتاج مشوره برضو في الساحه الخارجيه خدمه المشوره، عاوز تاخد نمره تليفونك ونقعد معاك قعده مطوله. فنفسي ان احنا واحنا خارجين من الاجتماع اطلع بره اتعرف على الناس، خلينا نسلم على بعض. احنا بكره مكملين النهضه، بكره السبت الساعه 7 بالليل هيكون معانا دكتور ماهر صمويل، وبعده هيكون معانا دكتور رامزدان. خلينا نهتف بالكلمات دي: عايشين بالنار والحب لاسمك عايشين. ومؤتمر جامعه من 1 ل 3 فبراير، اعضاء المجموعات يكتبوا اساميهم ورا مع صفوة وبشوي ورا عند الباب الخشب. امين. خلينا نهتف الهتاف ده. ممكن كلنا نقف ونقول: احنا الجيل اللي انت اخترته، دعيتنا من الضلمه للنور.